ولا ميفا، خليت حتى كلشي سالا، كلشي دار داكشي اللي خاصو يدير. وجيت باش نقول لهم واحد اللعيبه. المهم نهضر مع كلشي، les artistes، الجمعيات، ال labels، les managers، كنهضر مع en général، فهمت؟ نهضر مع بنادم. دابا يوسف 45 مسكين، شحال هادي زعما فاش كان شحال هادي كان دار ال buzz، كان يوسف 45 rappeur واعر. من بعد وقع له واحد l'erreur في حياته، راكم شفتوه في كليبات، ولا السيد حال حال الله عادي، ولد الشعب مسكين، ما كتا ما حتى شي واحد ما عقل عليه، حتى شي واحد ما جرو على عنده، حتى شي واحد ما proposa على شي label، حتى شي واحد ما دار معاه featuring، حتى شي واحد ما عاونو، حتى شي واحد ما سولو مالك، حتى شي واحد قال له واش فين كتسجل، واش باغي شي حاجة اخويا اخونا يوسف، واش شي حاجه. حتى دابا تشد في الحبس عاد كلشي free يوسف، free يوسف. دابا ما عندكم باش تفيدوه، فهمتي؟ الدري تشد مشى. هاد اللعيبة اللي تنهضر عليه هي بنادم خاص يبقى يعقل على بنادم ولا يتعاونوا مع بعضياتهم، ولا منين بنادم مازال في السيفيل ولا مازال alive، ماشي حتى كيموت بنادم عاد الله يرحمه مسكين، انستغرام كامل الله يرحمه، تشد في الحبس free كدا. guys please، انا راه والله الا دابا شي باش كنهضر معكم بهاد الظرافه وهاد ال gentillesse وهاد اللعيبات، راه صابر. اما انا زعما شنو في دماغي تيدور، راه باغي نقول حوايج اخرين، mais vraiment بنادم بالرجوله تيجيني هذا نفاق، فهمتي؟ نفاق تيجيني surf، بنادم تيسيرفي على المواج، وبنادم ما باغي يهضر حيت شاف واحد اخر هضر. free يوسف 45 خونا، ما نبغيولوش الحبس، والحبس ما نبغيوه حتى شي واحد، حيت vraiment داك la vie ما بلانش، فهمتي؟ و زعما هضرت على بنادم بلا تعاونوا اخويا، يلا كلشي شي عاونوه، اجي نعاونوه كاملين، انا معاكم، اجي نعاونوه كاملين، نمشيو عند الوالد ديالو كاملين، les artistes، اي واحد دوي معايا يصيفط لي message، نمشيو عند باين يوسف 45 ونعطيوهم فلوس ونعاونوه ونشوفوه شنو بغا ونشوفو شنو خاصو ونشوفو مالو ونشوفوه فين ساكن ونعاونوه ونشوفو واش بغا شي حاجة ندخلوها له، نعطيو لباه نعاونوه باش يبقى يدخل له، يديلو الماكله، يديلو الحوايج للحبس. هذا هو ال plan، ماشي كتخسر free فلان الهضره. الدراري اللي تيدير الخير ولا اللي باغي يدير شي لعيبة ولا شي رجوله خصو يكون راجل من الاول، ماشي حتى التالي عاد اجي نركبو على الماج. بغيتي تسيرفي سير لتغازوت وسيرفي، هذه هي الهضره. المهم انا من ديما معروفة عليا مهلوس direct، فهمتي؟ مع انا ما تنساين حتى شي واحد يعطيني شي حاجة وما عول على حتى شي واحد، auto-prod، فهمتي؟ مهلوس الحمد لله، ربي اللي تيعطيني وتيرزقني، فهمتي؟ يعني I don't give a fuck بنادم كيفاش غيفكر ولا كيفاش غياخدها. so ال message راه وصل، امور مضبوطة يا عيني. الا جيت قلت الهضرات وليت تخرج خايبة، الا كملت الفيديو بركة. see you.